في لحظة واحدة ممكن كل حاجة تتغير. اللي كنت فاكر إنهم سندك يطلعوا سبب كسرتك، واللي اديتهم قلبك يسيبوك غرقان في وجعك. بس يا ترى بعد الكسرة دي هتقوم ولا هتفضل غرقان؟ في ناس كتير بيفضلوا طول حياتهم أسرى للي كسرهم، عايشين في سجن من الذكريات والخيبات ومواقف أثرت فيهم جامد. ساعات الوجع بيبقى كبير لدرجة يخليك تحس إن حياتك خلصت وإن مفيش بعدها بداية. بس الحقيقة كل كسرة في حياتك دي مش النهاية، دي فصل صغير في كتابك مش القصة كلها. عارفة قد إيه صعب تقوم بعد ما تقع، وصعب تضحك بعد دموع غرقت عينيك. بس اسمعني، القوة مش إنك متقعش، القوة الحقيقية إنك تقوم كل مرة تقع فيها، إنك تبني من الكسرة دي سلم يطلعك لفوق مش يحبسك تحت. فكر كده، كم مرة كلمة وجعتك؟ كم مرة حد كسرك بموقف وكل ما تفتكر الموقف ده قلبك يوجعك تاني؟ طيب إيه رأيك لو بدلت كل ذكرى بدرس؟ ساعتها الألم هيتحول لتجربة تعلمك مش حاجة توقفك. ما تديش لحد فرصة يحدد قيمتك مش بكلمة ولا بحد مش قدك. ما تعيش دور الضحية اللي ظلمك نايم مرتاح وانت اللي قاعد تتحرق جوه نفسك. قوم وواجه واسأل نفسك، أنا عايز أعيش أسير للماضي ولا أبدأ من جديد؟ صدقني اللي ربنا أخده منك كان هيدمرك أكتر لو فضل معاك. ساعات ربنا بيشيل من طريقك ناس عشان يحميك مش عشان يكسرك. وآمن دايما إن اللي جاي أحسن حتى لو الطريق ليه مليان دموع. خلي عندك كرامة وحط حدود، ما تديش قلبك بسهولة لحد مش قده. الحب مش إنك تفضل مستحمل إهانة ولا إنك تعيش طول الوقت موجوع. الحب أمان، احترام، حضن بيطمنك. اللي ما يقدرش ده يبقى ما يستحقش قلبك. وابدأ من جديد حتى بخطوات صغيرة، كلمة حلوة لنفسك الصبح، عادة جديدة تغير مودك، مشوار صغير يخلي يومك ليه طعم. الحاجات الصغيرة دي هي اللي هتبني جواك قوة كبيرة مع الوقت. وفي الآخر افتكر حاجة، اللي كسرك مش نهاية حياتك، النهاية الحقيقية بس لو استسلمت. طول ما انت واقف وبتحاول انت كسبان، وكل خطوة صغيرة بتعملها هي بداية الحياة تانية تستاهلها. ابتدي يومك بأمل، صدق إن بكرة ممكن يبقى أحلى، وخلي في قلبك يقين إنك تستاهل تفرح. وجعك مش ضعفك، وجعك هو اللي بيصنع منك نسخة أقوى. واحدة واحدة هتلاقي نفسك واقف على رجلك، بتضحك من قلبك وحاسس إن كل كسرة عدت كانت سبب إنك تبقى أقوى بكتير من الأول.